السلام عليكم. أقوى تعديل لبلبل اللهيب، lair اللهيب، وال driver بيشبه driver صياد الرهاب كتير، وال frame تبع البراثن والديسكو تبع ال GT الأصلي هيك بيجي مركب، بس احنا بنفكه وبنركبه هيك، بصير بهذا الشكل. بنركبه بيعطي قوة لل teeth وما بيصير دوران، حتى حيعطي ضربات حلوة، حعمل فيه نزالات كتير. وبس، مع السلامة.